مرحبا بكم اليوم. Donc كيما تنجموا تشوفوا بدلنا الديكور خاطرني رجعت لداري الاخرى. Donc vu que rentrée وكل حاجة لا علينا من حياتي لا علينا. اليوم جيتكم في vidéo spéciale على الاخر، على خاطر اليوم باش نعمل صباط الريفالي connu sous le nom de Pink Trip. En tout cas اليوم باش نكستوميزيو بوتي. Oh mais qu'est-ce que je suis BG moi. Let's get started. نعملكم petite pause باش نوريكم pinceau نتاعي جديد خاطر ياسر محلاه. تشوس. اليوم day 2 خاطر تعبت على الاخر البارح كيما شفتوا ال désastre اللي صار. Peace, let's go. عرفت لي انا ما نحكيش برشا. تليفوني قال لي اسكت. قلت لكم انا ما نحكيش ياسر على حياتي، فهمت؟ وانا يعني انسان très intéressant وحاسيلو حبيت نحكي لكم على حياتي. اليوم مشيت قصيت شعري، عملت soin وفازيت. يا اخي انا داخله تقول جو نفس يعني. اليوم قمت 11 بيت باش نكمل الفيديو متاعي، فهمتني؟ تعبت والله تعبت. ريتو هدايا الكل نعم فيه راهو عملت فردة بركة، راهو عملت فردة مازالي فردة كاملة، يعني مازالي 2 jours على فردة أخرى. أما it's for you, it's for you رايوتا اللي مزيانة. رسمت تفاحة بلاش référence، انا تو حاسبة روحي بيكاسو يظهر لي مفهمتش. ديما نروستي في روحي والله حرام عليا، انا ناس مليح. جماعة يظهر لي ضيعت الفردة الأخرى. كيوتة لقيتها. Murder on my mind. I got murder on my mind. So copier coller قصيت صبعي. عسلامة العباد الكل ومرحبا بكم مرة أخرى. Donc اليوم هكا حسيت نهار مزيان، donc باش نعمل l'outro نتاعي لنا. كان عجبتكم الفيديو هذه تنجموا تحطوا like، كان ما عجبتكمش ما تحطوش like، اما ارقد عينك محلولة. Sinon subscribe على خاطرني انسان ياسر وحليه و tchuss. فيديو تو. وين هو الفيديو الصح؟